صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هقول لكم النهارده تعملوا ازاي الرز المكشكش زي اللي بيجيبوه من المحلات بالظبط. بسم الله. شايفين ما شاء الله الكشكشه وعامل زي الكريمه، وطريقته سهله وما كلفناش كتير. شايفين بسم الله ما شاء الله، حاجه كده في منتهى الجمال، عامل زي الكريمه بالظبط. شايفين الكشكشه زي اللي بيجيبوه من بره بالظبط. علشان يكشكش معاكي لازم تشوفي الفيديو من الاول ونصلي على الرسول، نحط لايك والاشتراك وتفعلي لي الجرس على قناه اليوتيوب سفرة ميرفت. يلا نشوف وصفتنا. غسلت كوبايه من الرز، هحط 4 كوبايات من الميه. وهنا الرز خلاص بعد ما استوى هنزل عليه باللبن، لسه جايباه دلوقتي من عند اللبان وبيكون مش مغلي. حطيت كوبايه من الرز عليه لترين من اللبن، يعني 2 كيلو من اللبن. بسم الله ما شاء الله. هفضل بقى اقلب فيه كده لحد ما يبتدي يغلي. اول ما يغلي هنحط في نص كوبايه من اللبن 4 معالق من النشا. هنا معايا كوبايتين، كل كوبايه فيها نص كوبايه من اللبن. هنا اول كوبايه هحط فيها 4 معالق من النشا واقلبهم كويس. وهنا في الكوبايه التانية بحط 4 معالق من الكريم شانتيه وهقلبهم كويس. وهنا انا مستمريه في التقليب. هنا بسم الله ما شاء الله بعد ما غلى وسبته 10 دقايق. دايما السكر بيكون حسب الرغبه، انا هحط كوبايه من السكر. هحط كيس من الفانيليا. بسم الله ما شاء الله، اول ما يبتدي يعمل معاكي الفقاقيع هروح حاطه النشا بنص كوبايه اللبن وهقلبه. اول ما يغلي مره كمان هطفي عليه النار على طول، بس اتاكد ان النشا استوت. علشان تتاكدي ان النشا خدت غلوتين هتبتدي تعمل فقاقيع من الجنب اهي، شايفينها؟ وهنقفل عليها على طول. اول ما نقفل عليها نحط 5 معالق من القشطه من اللي انت محوشاها او 4 معالق من الكريم شانتيه، هندوبهم في نص كوبايه من اللبن ونحطها على البارد. لو الرز بلبن طلع معاكي تقيل وما طلعتوش خفيف بالسم كده، اعرفي ان مش هيعمل معاكي وش خالص، فلازم نطلعه بالسم كده، لازم يكون خفيف شويه كده. انا هطفي عليه. اول ما هطفي عليه هحط نص كوبايه اللبن بالكريم شانتيه وهقلبه كده لمده دقيقتين وعبيه وهو سخن. لو احنا غطينا الرز بلبن هتلاقيه عمل زي ميه، وده هيخليه ما يعملش الايه الكشكشه اللي بتكون موجوده في طبق الرز بلبن اللي بتجيبوه من اللبان. خلاص كده هعبيه على طول. وهنا اجمل رز بلبن ده ولا ايه؟ شايفين الجمال؟ لازم يكون خفيف كده. بسم الله. نقلب ونغرف الطبق على طول. بسم الله. عارفين ليه كده خفيف؟ علشان لما يبرد تماما هنغطيه بغطا او باكياس التلاجة علشان يعمل وش، بس مش هغطيه دلوقتي خالص الا لما يبرد خالص، وبنسيبه في التلاجة على الاقل 3 ساعات. هنا خلاص كده بعد ما خلصته هسيبه لما يبرد. خلاص كده الرز بلبن خد وقته وبرد، غطيته بورق استرتش، هحطه في التلاجة 2 أو 3 ساعات. شايفين كده؟ بسم الله ما شاء الله. طلعته بعد 1.5 ساعة. حاجة كده خطيرة. انزلي حطيلي اللايك والاشتراك.